أهلا بيكم. النهاردة في اعرف أكتر، زي ما احنا متعودين حضرتك تعرفي وحضرتك تعرف وأنا كمان أعرف شوية، فبنكمل بعض كأسرة واحدة ببساطة خالص عشان توصل معلومة لينا كلنا كأسرة واحدة وبيت واحد. النهاردة أنا عايز أتكلم عن موضوع مهم جدا، هو التهاب الأعصاب. والالتهاب الأعصاب ده إيه يعني؟ يعني يقول لك ده أنا عندي التهاب في الأعصاب، أنا متوتر عصبيا، أنا متوتر نفسيا. ده جهاز بيبقى موجود جوه الجسم زي بقية الأجهزة اللي موجودة، زي القلب والرئة والشرايين، دي كلها أجهزة جوه الجسم بتعمل كلها في منظومة واحدة وشكل واحد ودايرة واحدة. النهاردة لما أنا بتكلم عن التهاب الأعصاب، زيه زي بقية أعضاء الجسم كلها. الأعصاب دي موجود عندنا منها كذا نوع أو 3 أنواع موجودة في الجسم، عشان نكون عارفين إيه هي الأعصاب اللي بتنظم كل شيء في الجسم. ونعرف إيه الحالة اللي فيها. التهاب الأعصاب ده بيحدث نتيجة إيه؟ إصابات بحالات العدوى الفيروسية، البكتيريا، الأمراض المناعية اللي موجودة جوه الجسم. بتختلف الأعراض في التهاب الأعصاب من شخص لواحد تاني لنوع تاني لواحدة. كلنا عندنا نفس الأعصاب ونفس الأشكال، لكن بتختلف عن بعضها. التهاب الأعصاب وتلف الأعصاب دي كلها ليها أعراض لازم نعرفها. في التهاب العصب البصري اللي موجود، فقدان في الرؤية، تحس كده بازدواج في الرؤية، مش شايف كويس. فقدان البصر في عين واحدة، مش قادر تشوف وبتقعد لكام يوم كده وترجع تاني. تحس بألم جامد، أو حضرتك تحس بألم جامد وبتكبر الحكاية في عين من عين تانية. فقدان القدرة على الرؤية، مش قادر أشوف كويس بشكل كويس. ده بيبقى في التهاب العصب البصري في العين يعني. التهاب عصب الوش كمان موجود فيه. عصب الوش، الوجه، معظم عضلات الوش بتبقى موجودة وبيحدث فيها التهاب في العصب. بتحس كده بإعاقة، مش واصلة الإشارات من الدماغ إلى عضلات الوش، الإشارات مش واخدة. ما كل شيء مرتبط بالدماغ دي عشان تدي الإشارة في شيء معين أو نوع معين. تحس كده بضعف وشلل مفاجئ في وجهك، يعني في الوش كده، في واحدة من الجهة اليمين من الجهة الشمال. تحس كده مش قادر على قفلان العين بتاعتك أو بتاعتك، مش قادرة. جفاف العين والتهابها، تلاقي العين كده ما عادتش فيها الدموع والسيولة اللي كانت بتنزل من الدموع، حتى في أي حاجة تحس إن الدموع جافة، مفيش دموع خالص. والتهاب العين، تلاقي اللعاب بتاع البق كده بينزل من ناحية واحدة من جنب كده، في سيلان من اللعاب بتاع البق. صعوبة في تغيير تعابير الوجه، يعني مش باين كده، مش عايز تبانك زعلان مش قادر، عايز تبانك فرحان مش قادر. تحس كده بشلل في الوش من بعيد. ده من ضمن التهابات الأعصاب. حتى لما بتيجي تدوق حاجة أو تاكلي حاجة مش حاسة براحة نفسية، ومش فاهمة ده معناها إيه أو طعمها إيه، شايفة ده إيه لكن الطعم مش حاساه. تحس بآلام كتيرة وألم وطنين في الودن، وصداع دايما مزمن كده موجود. ده من ضمن التهاب الأعصاب. عندنا أعراض في التهاب الأعصاب الطرفية، بيبقى تنميل، وتلاقي كده نغزات زي الدبابيس كده في الأطراف. تحس بضعف في الإحساس وصعوبة حركة إيديكي أو رجليكي، حاجة منهم مش لازم الاتنين. تلاقي كده في نوع من خلل في الاتزان، مش قادر أقف كويس، مش قادر أتمالك نفسي. ضعف في العضلات بتاعة الجسم كده، مش قوية زي ما كانت. ده كله من التهاب الأعصاب. مش قادرة أتحكم في البول وأحس بدوخة، ده برضو من التهاب الأعصاب. في برضو ممكن من ضمن التهاب الأعصاب تصيب عرق اسمه عرق النسا، وهنبقى نعمل عليه حلقة. فقدان القدرة على المشي والحركة بشكل طبيعي، ما أنا كنتش بمشي كده إيه اللي جرى، ما ده برضو التهاب من الأعصاب.
في برضه عندنا التهاب الأعصاب الدهليزي. ده نتيجة حدوث مشاكل واضطرابات في الأعصاب الموجودة في جوه الودن الأذن الداخلية، ودي المسؤولة عن الإشارات والتوازن. يقول لك عدم الاتزان، مش متزنة. ده كله ده بيبقى في الإشارات اللي بتوصل للدماغ، وده بيبقى التهاب في العصب. كتير من الأمراض والأمثلة منها الشعور بالدوخة والدوار، كده تحس إنك هتقعي بشكل مفاجئ من غير أي داعي، ده التهاب في الأعصاب. عايزة أرجع كده وحاسة بشعور كده بالإغماء، مش قادر أركز، ده كله التهاب في الأعصاب. وبترجع كل الأسباب دي لاستعمال الزائد والمفرط، الزيادة عن اللزوم في ممارسة الأنشطة. تلاقي حد بيلعب رياضة ونشيط جدا، وبيلعب رياضة بس بيلعب بشكل غير طبيعي الرياضة، فعمل التهاب في الجسم بتاعه في الأعصاب بتاعته، لأنها خدت وقت منه كتير في إجهاد العضلات دي، فحصل التهاب برضه في الأعصاب حتى للناس الرياضيين اللي هم عندهم صحة، ولكبار السن بتوصل لهم برضه نفس الشيء. ممكن يجي التهاب الأعصاب إن ما يكونش فيه فيتامين أو معدن كامل للجسم، ما بيوصلش للدم. ممكن يكون نقص صوديوم، ممكن يكون نقص كالسيوم، ممكن يكون نقص مغنيسيوم. ده كله موجود في التهاب الأعصاب، إنما يكون في نقص حاجة مش واصلة للدم. ولذلك دايما أقول وأكرر وما زلت هحلل دم عشان أعرف معدن إيه اللي ناقص جوه جسمي. في إصابات كتيرة بتبقى مزمنة زي الفشل الكلوي وأمراض المناعة الذاتية. جهاز المناعة عندك مش شغال، وأنا قلت إزاي نقوي جهاز المناعة عندنا قبل كده في حلقات سابقة، واتكلمت عن بعض الفيتامينات. التهاب المفاصل والروماتيد. الروماتيد غير الروماتيزم، لكن أنا بقول ده مرتبطين كله بالتهابات في الأعصاب، وده موجود. التهاب في الأوعية الدموية كمان ممكن تأثر في التهاب الأعصاب. حالات الفشل في وظائف الكبد بتجيب التهاب في الأعصاب. الإصابة بأنواع السرطان مثل سرطان الدماغ كده بيبقى طبعا الإشارات مش هتبقى مواصلة كويس، بيبقى نتيجة التهابات في الأعصاب. الإصابات كتيرة ومتعددة زي الإصابات الجلدية العصبية. ما أنت لو الجلد ده متغطي بإيه ونعرف إيه، كل ده لازم ندرسه ونعرفه كده بالراحة. ارتفاع مفاجئ كده في درجة حرارة الجسم، ساعة ما نلاقي عندنا برد نلاقي درجة الحرارة عالية غير طبيعية كده، ولسه بادئه البرد، وازاي وصلت درجة الحرارة بارتفاع كده البرد والإنفلونزا لدرجة عالية جدا، ده برضو نتيجة التهاب في الأعصاب. الأدوية، ودايما أكرر الأدوية والإصابة بأمراض الوراثة. حد عنده وراثة وأنا ورثت عنه السكر، ورثت عنه حاجات كتيرة، وأخد أدوية بدون وعي تجيب التهاب في الأعصاب. في أسباب كتيرة قوي لالتهاب الأعصاب زي مرض السكري، والأسباب الرئيسية كتيرة احنا اتكلمنا فيها قبل كده، ان أهم حاجة عندي التحليل، وقلت كده عشان ما احسش بألم وتعب وأقول إيه السبب. أعرف الأسباب زي نقص فيتامين ب 12 ونقص فيتامين ب 6، ده ممكن تجيب التهاب في الأعصاب يكون سببها. أحاول أشوف الحاجات اللي تتعب إيه وأروح أحلل وأكشف. أعرف الحياة ماشية إزاي معايا عشان أعرف أعالج نفسي إزاي. في علاجات كتيرة متداولة وموجودة لالتهاب الأعصاب والإحساس بالألم والوغز والحرق، ده كله ده ما تحس بيه من الكريمات. تلاقي فيه كريمات موضوعية موجودة، في أدوية معينة. بس أنا أخلي بالي ما أخدش حاجات بالكورتيزون، لأن الكورتيزون الطلوع منه مش سهل، لازم أطلع وأنزل تدريجي لتحت، عشان في أدوية كتيرة للأعصاب بتأثر ونعالجها بالكورتيزون. انا بس عايز اقول لك ان اقول لحضرتك نخلي بالنا من المكملات الغذائية ونهتم بصحتنا من ناحية الفيتامينات اللي هاخدها عشان تعوض الحاجات اللي ناقصة في جسمي. من جسمك تعرفي كل حاجة من الألم اللي انا اقصده، ايه العلامات، ايه الدلائل، اقول ده انا سمعت في واحد قال لنا ايه، واخلي بالنا. اتمنى لكم يوم سعيد، يومكم سعيد.